بقى على فوق. يا زهرة الحقيني يا اختي الحقيني. ايه هما في ايه؟ خطفوا الواد ماجد ابنك. يا نهار اسود، مين اللي خطفهم؟ الواد بتاع الامن طلع قال لي ان في ناس من طرفك ومن طرف فوزي عايزين يشوفوني، قلت له خليهم يطلعوا. الواد مروان ابني فين؟ نايم يا اختي جوه نايم. يبقى هو اللي عملها. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ انا عارفه اعمل ايه. الحاجه فرق موجود جوه؟ ايوه فهمي موجود، اتفضلي. طب لحظه اديله خبر. مدام زهر، مدام، ايه اللي انت بتعمله ده يا فرق؟ زهره لحقتي ترجعي من شرم الشيخ؟ ده انا لسه بعت ناس عشان يجيبوكي. هي المساله سهله كده؟ تبعت لي ناس يخطفوني زي ما خطفوا ابني؟ انت ناسي انا مين يا فرق؟ لا مش ناسي، بس انا ما خطفتش ابني، انا بعت جبته وده من حقي. خلاص طالما من حقك بقى يبقى تاخده بالقانون. اللي يسمعك بتقولي كده يقول انك عملت اعتبار للقانون. شوف يا ست زهر. اسكت انت يا منتصر، بعد اذنك سيبنا لوحدنا. ماشي حق. ادي احنا بينا لوحدنا يا زهر. وقبل ما اكمل كلامي عايز اقول لك حمد لله على السلامه. انت عايز ايه يا فرج؟ انت عارفه كويس انا عايز ايه يا زهره. اللي بتطلبه ده مستحيل. هو اللي يطلب حقه يبقى بيطلب المستحيل؟ يا حاجه زهره انت نسيت شرع الله ولا ايه؟ انت مالكش حق عندي. ليه؟ انت نسيت انك مراتي وان الواد اللي في حضني ده يبقى ابني ومن صلبي، ولا انت جايباه من صلب حد تاني؟ اخرس، انا اشرف منك من كل اللي انت جوزتهم. ولما انت زي ما بتقولي كده ليه خدتيه مني؟ ليه حرمتيني من ان اشوفه؟ انا ما حرمتكش مني يا فرج. انا كنت عارفه ان من حقك الشرع ان انت تشوفه، لكن اللي انت عملته وقف حاجز ما بيني وبينك، خليني ما امنش على ابني معاك لحظه واحده. بقول لك ايه، انا لو كنت اعرف مكانه كنت هقدر اشوفه غصب عنك وعن اي مخلوق في الدنيا، مش بالقانون. لا انسي القانون، حتى حكم المحكمه اللي رجعك ليا انسيه، انا مش عايزه. عارفه ليه؟ لانك مراتي، مراتي على شرع الله وسنه رسوله، مش بالقانون اللي بدعه بني ادم زيي وزيك. انا ما غلبتش يا فرج، انا كل اللي طلبته ان انا اتطلق. يا ريتك كنت جيتيني وطلبت مني الطلاق، وزي ما اتجوزتك على سنه الله ورسوله كنت برضه طلقتك على سنه الله ورسوله. انا ما عملتش حاجه غريبه، ما الناس كلها بتروح المحاكم وتتطلق. لما المحكمه طلقتني منك اتجوزت ماجد الله يرحمه، ولما ماجد مات اتجوزت فريد. ايه الغريبه في كده؟ بتهيالي ده حقي. اسمعي يا زهره، عشان خساره اقول لك يا حاجه، لانك انسانه نكره للجميل، خنت العشره، ما تمرش فيك العشره ولا تمر فيك كل اللي عملتهولك. وبعد ما امنتك على حالي ومالي وعملت لك توكيل بكل ما املك خنتيني وسفيتي ونهبتي من ورا ظهري، وبعد ما خدتي واستكفيتي بعتي لي حكم الطلاق. خلي بالك من كلامك يا فرج، اللي انا خدته ده حقي انا وابني، حق الشرع يا حاج. هو في بني ادم يورث حد بالحياه؟ في شرع مين ده؟ ما تنساش ان شركتك دي انا اشتغلت لك فيها الليل نهار، عملت لك فيها ارباح ما كنتش تحلم بيها. واسال منتصر اللي شغال عندك ده، حتى الناس اللي جم يهددوني عشان يبتزوك ساعتها خاطرت بحياتي، وكان عايزين يخلصوا مني زي ما كانوا عايزين يخلصوا منك. ايه يا فرج، نسيت لي كل ده؟ لا ما نسيتوش. ما تصوريش قد ايه كنت شايل جميلك ده فوق راسي، لغايه ما الطعنه جت في ظهري وسبتيني مرمي في السجن، ورحت خدت حكم بالطلاق وخنتيني واتجوزت ماجد الله يرحمه. بس انتقام ربنا كان كبير قوي. ما تبقاش ظالم يا فرج، ماجد الله يرحمه كان بيحبني من قبل انت ما تتجوزني. وبتقولي كده في وشي؟ مع ذلك ضحى بحبه عشان خاطرك، عشان يشيل لك الجميل عشان انت ربيته. وبعد ما اتطلقت منك قابلته في بيروت، قلت له ان انا اتطلقت، وقال ان هو بيحبني واتجوزني. ما تحاوليش تبرئي نفسك يا زهر، مهما قلتي هتفضلي في نظري خاينه. وعشان تكفري عن غلطك ده مفيش قدامي غير حاجه واحده.
ليه يا فرج؟ تجيلي وتقولي سامحني يا فرج وتعرفي شرع ربنا، تطلبي مني ارجعك ولم شملك انت وابنك. الراجل اللي انا متجوزه وعلى ذمته ده مش جوزك، عندك انت بس. انا متجوزه على سنه الله ورسوله والناس كلها عارفه كده. جواز باطل، واللي اتبنى على باطل يبقى باطل. لا باطل عندك انت بس. فكري كويس يا بنت الحلال. افتكر انت عارفاني كويس وعارفه ان انا ما اسيبش حقي حتى لو كان على رقبتي. اتفضلي خد ابنك. انا ممكن احرمك من هناك، لما احب اشوفه هعرف اشوفه بطريقتي. امال انا باقي على حليمه وفهيمه ليه؟ اخوك كمان ملوش لازمه عندي. يا رب ارفع مقتك وغضبك عنا. خير حق، اقول مبروك. واللي العيال اللي راحوا شرم الشيخ يرجعوا، والعيال اللي ماسكين خليل قال لهم يسيبوه يروحوا.